بكم مشاهدينا من جديد. وصلنا لأول فقرة حوارية موجودة معنا النهاردة، وهنتكلم عن كوريا الجنوبية. كوريا الجنوبية بتعتبر دولة بتجمع بين التاريخ والحضارة القديمة، من أبرز الحضارات اللي كانت موجودة في شرق آسيا، وكمان بتجمع بين الثقافة الحديثة. بتسودها بشكل كبير حاليا الثقافة الغربية. هنعرف أكتر عن كوريا. كانت كوريا ضيفتنا قبل كده، لكن هنتكلم أكتر كمان حوالين كوريا الجنوبية مع دكتور أوسي جونج، وهو أستاذ اللغة الكورية بجامعة عين شمس. أهلا بيك معنا يا دكتور. وأيضا دكتورة ميادة وفيق، وهي معيدة بقسم اللغة الكورية جامعة عين شمس. أهلا بيك معنا. هبتدي معك دكتور أوسي جونج وعن مسمى الدولة. في اللغة الإنجليزية بنقول عليها ساوث كوريا، وفي اللغة العربية بنقول كوريا الجنوبية، لكن واقع الأمر أنها في النطق الكوري لا تسمى كوريا على الإطلاق، تسمى هان جونج. أنا بنطقها كده صح؟ المسميات دي جاية منين؟ 일단 한국은 이제 코리아라고 하잖아요. 근데 코리아라는 그 이름이 그 유래가 어떻게 되었는지, 그다음은 어떤 사전상 그 어떤 뜻을 가지고 있는지, 그다음 대한민국도 마찬가지로 그 어디서 그 이름이 어디서 왔고 어떤 의미가 있는지에 대해서 좀 알겠습니다. 우리나라의 영어 이름이 코리아로 이렇게 많이 알려져 있는데요. 근데 저희는 사실 코리아라고는 안 하고 한국어로는 대한민국이라고 그럽니다. هو طبعا كوريا هو الاسم باللغة الإنجليزية اللي معروف بالنسبة للناس إن هو اسمها كوريا، بس هم بالنسبة لهم في كوريا ما بيقولوش عليها كوريا، هم اسمها 한국 أو 대한민국. 한국이 코리아라고 하는 이름으로 알려지게 된 그 역사적인 그걸 보면은 우리나라의 그 고려 시대라고 하는 왕조가 있었는데, 이 고려 시대에는 10세기에 시작해서 한 14세기 정도의 그 500년 정도의 그런 기간에 걸친 고려 왕조라는 나라가 있는데, 그 고려 왕조의 이름이 고려거든요. 그때부터 한반도에 있는 나라는 고려로 알려지게 됐습니다. هو اللي أطلق على كوريا اسم كوريا أو بداية إن هي أطلق على اسم كوريا ده كان من بداية في عصر اسمه كوريو، ده امتد من القرن العاشر للقرن ال14، حوالي 500 سنة امتد ليها. فهو كان ساعتها بيقولوا عليها كوريو، أو كانت البداية بتاعتها إن هي أطلق عليها في الوقت ده اسم كوريو. 고려라고 하는 그 이름이 이 서방 세계에 알려지게 된 재미있는 이야기가 있는데, 고려 시대에는 병난도라고 하는 그런 무역 항구가 있었는데 그때 그 무역 항구를 통해서 고려 왕조가 이 서방 세계나 이쪽 그 외국으로 알려지게 됐습니다. وهو كان في حاجة قصة يعني بالنسبة للموضوع ده بالنسبة لكوريو، ان هو في الوقت ده في الفترة بتاعت المملكة دي او العصر ده كان في زي ميناء تجاري اسمه بيونغناندو، ده كان موجود في الفترة دي. هو كان ميناء تجاري بيتم فيه التجارة ما بين كوريا وما بين البلاد الثانية. 근데 제가 재미있다고 말씀을 드렸는데, 아주 재미있는 것은 그 아랍 사람들이 고려라고 하는 이름을 서방 세계에 알렸다고 하는 겁니다. 그래서 이 아랍 국가와 한국은 좀 옛날부터 그런 아주 좋은 그런 관계에 있었던 것 같습니다. هو بيقول ان هو من شويه انا قلت انه في قصه بالنسبه للموضوع ده. هو المينا ده او كوريو في الوقت ده مطلق يعني العرب هم من خلال المينا التجاري ده هم كانوا بيجوا يعملوا تجاره كتير ما بين كوريا وما بينهم، فهم اطلقوا بالوقت ده هم اللي اطلقوا اسم كوريا على كوريا. فعلشان كده هو كان في علاقة كبيرة قوي ما بين كوريا وما بين العرب من زمان، من ساعة المينا اللي كان موجود ومن ساعة التجارة اللي حصلت في عصر كوريا. 그래서 여러분들의 그 선조이신 아랍 분들이 저희 고려 한반도에 있는 국가 고려를 서방 세계에 알렸는데, 제가 또 이 아랍 국가에 와서 살고 있는데, 저는 아랍이라고 하는 이런 문화를 옛날에 고려 그 아랍 사람들이 고려를 알린 것처럼 저는 또 거꾸로 이 아랍이라고 하는 나라를, 아랍 국가를, 아랍 문화를 한국에 알리고 싶습니다. فهو طبعا يعني اجدادنا احنا اجداد العرب هم اللي بداوا موضوع انهم اطلقوا على كوريا واطلقوا عليها الاسم ده ونشروه للعالم كان من خلال العرب. وهو زي ما العرب عملوا كده مع كوريا، انا بالنسبه لي هو ككوري هو هيقوم بدور ان هو ينشر الثقافه العربيه وعرب والوطن العربي والبلاد العربيه لكوريا. بما انه هو ذكر يعني انه بيحاول ينشر الثقافه العربيه في كوريا او يعرفهم اكثر بالعرب، ايه الفكره اللي يتمنى انه المصريين يعرفوها عن كوريا ويتصور انه ربما هي مغلوطه الى حد ما في مصر، وايه الفكره اللي يتمنى انه ينقلها عن مصر تحديدا لكوريا يتصور انه كثير من الكوريين ما يعرفوهاش؟
كتير من العرب يعني على الجانبين. العكس على الجانبين. 그러면 이제 선생님이 이제 한국 문화를 좀 알리는 그런 역할을 하고 계시는데 하고 싶다고 얘기를 하셨는데 그 점에서 어떤 뭐 예를 들어서 아랍 아니 뭐 여기 이집트 사람들이 잘못 인식하고 있는 그런 한국에 대해서 그런 점이나 아니면 반대로도 저희 한국인 아랍어에 대해서 아니면 아랍에 대해서 어떤 잘못된 인식이 있으면 그것도 좀 고쳐주시면. 네, 제가 이 아랍 국가에 살면서 한국 사람으로서 아랍 사람들이 그 알아야 될 가장 중요한 게 뭐냐면 많은 사람들이 한국은 전쟁하는 나라, 위험한 나라로 알고 있다는 게 좀 많이 좀 가슴이 아픕니다. هو يعني بالنسبة ان هو عايش في مصر بقاله كتير وهو شخص كوري هو الحاجة الوحيدة او الحاجة الاكتر حاجة حابب ان هو ينشرها او يصلحها بالنسبة للمصريين او بالنسبة للعرب ان هم عندهم فكرة ان كوريا بلد خطر بلد فيها حرب. هي دي الحاجة اللي بتضايقه دايما لما بيسمع عن كوريا بالنسبة للعرب. ربما عشان الأخبار دايما تتحدث عن كوريا الشمالية يعني هناك فرق بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية. 뉴스에서는 그런 얘기가 많이 나와서 이제 북한이 북한하고 그렇죠. 이제 한국하고 이제 근데 그렇게 생각하는 것과는 달리 한국은 굉장히 평화로운 나라고 굉장히 안전한 나라로 좀 인식을 해줬으면 고맙겠습니다. اللي عايز ان انا اوصله للناس ان هم يصلحوا فكرتهم عن كوريا عن ان هي بلد خطر. بالعكس هي بلد فيها يعني بلد امنه جدا وبلد مريحه جدا للناس اللي عايشه فيها. فدي الحاجه ان عايز ان هو يوصلها للناس يصلح مفهوم الغلط ده ليها. والعكس الحاجه اللي عايز يوصلها عن مصر او عن المنطقه العربيه للكوريين. 그러면 반대로 이제 한국 사람들한테 아랍어에 대해서 어떤 아랍 문화 아랍어에 대해서 그렇죠. 어떤 거를. 근데 제가 어렸을 때부터 뉴스를 많이 접했는데 제가 아랍어를 공부하게 된 계기가 있는데 그게 바로 뭐냐면 뉴스에 이렇게 보면은 팔레스타인과 그 아랍과의 그런 그 전쟁, 테러 그런 것들이 뉴스에 많이 나오지 않습니까? 근데 그 뉴스를 보면서 아랍 사람들은 왜 이렇게 테러를 많이 일으킬까 그런 생각을 많이 하게 돼요. 어렸을 때는 접할 수 있는 게 뉴스밖에 없었으니까요. 그래서 와 보니까 실제로 아랍 사람들은 전쟁, 뭐 테러 그거는 관련이 많이 없는 그런 거였는데 제가 옛날에 한국에 있었을 때는 아랍 사람들은 무서운 사람들, 테러하는 사람들 그렇게만 인식을 했는데 요즘 들어서는 이제 제가 한국에 가서 아니다, 절대로 아니다. 아랍 사람들은 굉장히 순하고 굉장히 좋고 그런 전쟁과 테러와는 전혀 관련이 없는 그런 사람들이다 이렇게 제가 많이 하고 얘기를 했었습니다. اللي عايزه اوصله للكوريين او اصلح بالنسبه لهم المفهوم الغلط عن العرب ان انا وهو صغير كان بيتفرج كان الحاجه الوحيده اللي بتقدر توصله بالعرب الاخبار. فكان بيظهر على طول في الاخبار ان العرب او ان كان علشان في الفتره دي كان فلسطين والحرب والكلام ده كله فكان الناس فكرها كله ان العرب فيها ارهاب وفيها حرب وفيها خطر. فكان برضو الكوريين عندهم نفس الفكره ان العرب او البلد او الوطن العربي او البلاد العربيه مخيفة فيها خطر والناس فيها مخيفين. لكن هو لما بيروح كوريا دلوقتي بقى ان هو بدأ ينشر لا ان العرب مش كده والمصريين مش كده او الناس دي الفكرة برضو اللي هو حابب يصلحها بالنسبة للعرب للكوريين. كمان أنا عايزة أتكلم عن اللغة الكورية تحديدا وحضرتك تخصصك تدريس اللغة الكورية للمصريين بقالك 18 سنة بتدرس في مصر. كلمنا أكتر عن اللغة الكورية وخاصة إنه ناس كتير ما تعرفش إنها تعتبر لغة مصنوعة إلى حد ما لغة حديثة نسبيا بالنسبة لبقية اللغات. 그러면 한국어를 가르치는 사람으로서 어떤 한국어에 대해서 좀 얘기를 해주시고 특히나 이제 한국어가 이제 새로 만들어졌잖아요. 그래서 그거에 대해서 좀 얘기를 해주시면. 한국어는 한국어와 한글을 일단 설명을 해야 되겠는데 한국어는 이제 한반도에 있는 한국 사람들이 사용하는 언어고 한글은 그 한국어를 문자로 표현한 그 문자라고 보시면 됩니다. الأول بس أحب أوضح حاجة إنه في فرق في حاجة اسمها اللغة الكورية اللي هي اللغة اللي بيتكلمها الكوريين في شبه الجزيرة الكورية وفي الحروف اللي هي حاجة اسمها الهانجل ودي الحروف أو الكتابة اللي بتعبر عن اللغة الكورية. 세계에 많은 그 언어가 있지만 그 모든 언어들이 자기 자신의 그런 문자를 가지고 있지는 않습니다. وإن كمان في لغات كتير طبعا في العالم بس مش كل لغة بتكون ليها الكتابة بتاعتها ومش كل لغة ليها حروف خاصة بيها. 하지만 한국은 운 좋게도 그 지금으로부터 한 600여 년 전에 세종대왕이라고 하는 조선시대 네 번째 왕인데요. 그 세종대왕이 한글이라고 하는 문자를 만들어서 우리 한국어에는
특별히 그 운이 좋았던 거라고 생각합니다. 세종대왕이 있기 때문에. وهو بالنسبة لكوريا أو بالنسبة للحروف الكورية أو اللغة الكورية كان حظها سعيد إن هي كان في ملك اسمه سيجونج ديوان. ده كان الملك الرابع في عصر يعني كان من حوالي 600 سنة، كان في مملكة توسون. هو كان الملك الموجود وهو اللي أنشأ أو هو اللي عمل الحروف الكورية علشان تكون حروف خاصة بيها بس، حروف خاصة باللغة الكورية بس. 그 세종대왕은요, 지금 그 영국에서는 각 그 모든 학문별로, 각 분야별로 50명의 그런 학자들을 이렇게 그 연구하고 정하는 그런 단체가 있는데, 언어학자, 지금 세계에 지금까지 알려진 언어학자 중에 그 유명한 50명 중에 한 명이 바로 그 지금부터 600년 전에 세종대왕이라고 하는 이름이 올라가 있습니다. ومن خلال كان في فترة طبعا ان هم من كل كان في مجموعة بتقوم بالابحاث في الفترة دي من 50 مثلا فرد، كان منهم من اكتر واحد او كان اشهر واحد فيهم او من الاسامي اللي كانت مشهورة في الفترة دي كان منهم اللي هو الملك سيجونج ديوان اللي هو بيتكلم عنه. 근데 우리 한글은 만들어질 때, 처음에 만들어질 때 그냥 우연하게 만들어진 것이 아니라 철저하게 완벽하게 과학적으로 만들어졌다고 하는 게 특별히 굉장히 중요한 그 내용이라고 볼 수 있습니다. ومن اهم الحاجات ان اللغه الكوريه الكتابه او الحروف الكوريه ما اتعملتش كده بس وخلاص، يعني مش طلعت فجاه او ما كانش ليها اساس، لا بالعكس دي هي كانت استندوا فيها على اساس علمي واتعملت بطريقه علميه وعملوا دراسات عليها قبل ما يعملوها. 지금부터 600년 전에 세종대왕이 한번 생각해 보십시오. 그 한글에 있는 자음과 모음을 우리 입안에 있는 발성기관의 그런 구조를 본따 가지고 자음을 만들었기 때문에 우리 인간이 자연스럽게 그걸 익힐 수 있다는 게 굉장히 중요한 내용인 것 같습니다. وخصوصا ان الحروف اللي اتعملت دي ساعتها هو لما اتعملت هي الحروف الكورية او الكتابة الكورية متكونة من فاولز من حروف ساكنة وكونستنت سوري حروف متحركة وحروف ساكنة. فهو اللي استندوا فيها ان هم بصوا على الجهاز او الجهاز النطق او الحروف الاعضاء الصوتية فيها في الانسان، ومن الحاجات الطبيعة استندوا عليها وهم بيعملوا الحروف دي علشان يقدر ان الانسان او يقدر الشعب ان هم يتعود عليها او يقدر ان هو يستعملها بسهولة. 그래서 언어학을 공부하고 언어학에 대해서 관심 있는 분이라면 한글을 공부하시면 하나같이 다 하시는 말씀, 굉장히 놀라운 문자이고 이 세상의 어떤 소리도 이 한글로 표현이 가능하다는 것을 깨닫게 되어 있습니다. فأي حد مثلا مهتم باللغة مهتم ان هو يدرس ودرس اللغة الكورية هيتفاجئ لان هي بتعبر بأي صوت، نقدر ان احنا نعبر بالحروف بتاعتها عن اي صوت. هي لغة سهلة وتقدر ان هي من خلال الحروف بتاعتها ان احنا نعبر منها عن اي صوت احنا عايزين نتكلم. معنى كده انه دراسة اللغة الكورية يعني انا بحاول اركز في النطق بس حاسة انها لغة صعبة، يمكن انا شايفاها صعبة عشان انا مش فاهماها ولا هي لغة سهلة للتعلم؟ 근데 한국어를 배우자면 저희 배우고자 하면 뭔가 좀 어려운 점이 있는 것 같은데 지금 한번 해봤는데 좀 어려운 것 같아요. 그래서 정말 어려운 건지 아니면 제가 잘 이해 안 돼서 어려운 건지. 네. 제가 말씀드린 거는 한국어가 아니고 한글 문자가 굉장히 쉽다라고 말씀을 드렸고요. 당연히 외국어를 배우는데 힘들지 않을까요? 또 한국과 아랍과의 관계는 또 굉장히 또 거리상으로 굉장히 많이 떨어져 있고 문화상으로 굉장히 다르기 때문에 당연히 한국어를 배우는 거는 어렵습니다. 하지만 한국어를 표현한 한글은 굉장히 쉽다고 하는 걸 제가 지금 말씀드린 겁니다. الحاجة اللي أنا عايزة أوضح الفرق ما بينها تاني إن هو اللي كان بيتكلم عنه الحروف الكورية، الحروف الكورية هي اللي سهلة وهي اللي تعلمها لو حد عايز يتعلمها هيبقى سهل جدا. إنما ككوري الكتابة، إنما ككوري وكلغة إن أنا عايزة أتكلم طبعا زي أي لغة أجنبية هتبدأ إن أنا أتعلمها فهتبقى صعبة، خصوصا كمان إن مصر أو العرب وكوريا المسافة بينهم بعيدة جدا والثقافة بينهم مختلفة، فده بيصعب أكتر تعلم اللغة. إنما كهانجل اللي هي الحروف أو الكتابة هي اللي سهلة. ميادة عايزة أسألك أنت بشكل شخصي، كانت سهلة عليكي؟ يعني ليه اخترتي اللغة الكورية وكانت سهلة عليكي ولا كانت صعبة؟ كانت إيه صعوبتها؟ كان إيه التحدي اللي فيها؟ هو أنا بالنسبة لي ما اخترتهاش لسبب معين، يعني هي الصراحة جت بالصدفة، بس كصعوبتها برضو زي ما هو بيقول كان بالنسبة لي كأي لغة صعبة. ما كانتش صعوبتها في ان هي لغة كورية او في ان هي كوري، لا كانت صعوبتها في ان هي لغة جديدة انا بتعلمها، حروفها مختلفة، كل فيها حاجة مختلفة، ترتيب اللغة فيها مختلفة غير عندنا، فدي كانت يعني الحاجات اللي صعبة بالنسبة لي. بس مع الوقت بالعكس والله يعني زي ما هو بيقول فعلا حسيت الموضوع اخدت عليها، يعني خلاص ما بقتش بالنسبة لي الصعوبة اللي كانت في الاول خالص.
انت تجيدي اللغه العربيه واللغه الكوريه، ايه الفروق الرئيسيه اللي موجوده ما بين اللغتين في مخارج الالفاظ مثلا؟ في مخارج الالفاظ هم في حروف عندهم مش عندنا، وبالعكس برضه هم احنا زي في ايه؟ اديني مثال. عندهم مثلا في الفاولز بالذات، يعني مثلا مثلا الحروف العاديه سهل نطقها، بس الحروف الفاولز مثلا في حروف مخارجها عندنا مش موجوده، او مش موجوده بس صعبه ان انا علشان اجيبها فبتبقى صعبه. هي دي الحاجات اللي كانت في صعوبتها في الاول في النطق، واي حد بيبدا يتعلم حتى دلوقتي الطلبه في سنه اولى بيلاقوا فيها صعوبه جدا فيها بعض الحروف. وكمان ترتيب الجمله عندنا عندهم مختلف عن بناء عندنا. الجمله. يعني مثلا احنا عندنا بنبدا سي مثلا فعل واسم حرف، او اسم وفعل سوري ومفعول في الاخر. هم عندهم لا، بيبداوا مثلا الفعل بيجي في الاخر، بقول فاعل مفعول فاعل. يعني لو قلنا مثال مثلا احمد اكل التفاحه، هيبقى احمد والتفاحه وبعدين اكل. بالظبط. يعني حتى لو ترجمتي برضو مش هتفهمي، لازم تدرسي بالفعل دراسه عميقه عشان تقدري تفهمي الجمله دي بتقول ايه. تمام. مش معنى اني اترجم الكلمه ترجمه حرفيه اني عشان انا لو خالص. انا كمان عايزه اتكلم عن الشخصيه الكوريه. يعني احنا حتى من المسلسلات الكوريه القديمه بنشوف انه الشخصيه الكلاسيكيه الكوريه كانت شديده، يعني الملابس الكوريه القديمه، يعني كان في تقاليد وعادات قويه موجوده في كوريا. دلوقتي ايه شكل الشخصيه الكوريه الكلاسيكيه القديمه، وايه شكل الشخصيه الكوريه المعاصره الحاليه؟ 그러면 이제 한국인이 이제 옛날 한국인과 그 현대 한국인이 많이 다르고 이제 차이가 많이 날 텐데, 그 점에서 어떤 차이가 그리고 얼마나 차이가 나는지에 대해서, 특히나 이제 옛날 한국은 이제 전통을 잘 다루고 뭐 한복이나 그건 입고 다녔는데, 한국은 지금 현대 한국인이 어떤 차이가 있는 건지. 근데 그 이집트 반대로 이집트 사람들에게 묻고 싶어요. 이집트 사람들도 옛날 이집트인이랑 현대 이집트인이랑 많이 다르죠. 근데 옛날 이집트인이라 그래서 또 현대 이집트인이라 그래서 옛날부터 생각해왔던 그런 정신, 그거는 많이 변하지 않았다고 생각을 합니다. نفس السؤال حب يسأله لينا كمصريين، الفرق ما بين الشخصية أو ما بين المصريين زمان والمصريين دلوقتي. هو الحاجة اللي هتكون بس مش مختلفة قوي الشخصية نفسها، أو الصفات أو الحاجات اللي بتميزها اللي هي المعنوية العقلية أو الفكرية الروحية، دي مش هيكون فيها فرق كتير قوي ما بين الشخصية سواء معاصرة أو كلاسيكية أو قديمة. هنخرج لفاصل قصير مشاهدينا، وهنرجع لكم نكمل حوارنا، خليكم معنا. Just a short break and we will come back.
بكم مشاهدينا من جديد. لسه معاكم بنتكلم عن كوريا، وتابعنا معاكم يمكن فيديو قصير بيصور مشاهد جميلة من كوريا. شفنا قد ايه كوريا بلد جميلة على مستوى الطبيعة وعلى مستوى الفنون كمان. هنرجع نكمل حوارنا مع دكتور أوسي جونج وكمان دكتورة ميادة وفيق. وعايزة ارجع تاني لنفس السؤال، يعني الفروق، كنا بنتكلم عن الفروق ما بين الشخصية الكلاسيكية والشخصية المعاصرة، وخاصة ان كوريا من البلاد اللي شهدت يعني تحول وتطور كبير. 하다가 좀 말하는데 역으로 이제 한국인과 옛날 한국인과 현대 한국인 그 차이가 어떤 건지에 대해서 약간 좀 간단하게. 당연히 그 시간적인 차이가 있으니까 옷도 많이 다를 거고요. 생각도 많이 다르지만 기본적으로 옛날 한국 사람과 지금의 한국 사람이 공통적으로 갖고 있는 그것이 저는 더 중요하다고 생각을 합니다. 그래서 옛날 한국 사람이나 지금 한국 사람이랑 공통적으로 가지고 있는 그것을 말씀을 드리는 게 더 좋을 것 같습니다. هو طبعا عشان في فرق في الوقت كبير جدا ما بين مثلا الشخصية زمان الكورية والشخصية بتاعت دلوقتي، فهيكون في اختلاف كبير سواء في اللبس سواء في حياتهم سواء في حاجات كتير. فأنا بيفضل إنه بدل ما أتكلم عن الفرق ما بين الشخصيتين، إن هو يتكلم عن الحاجات المشتركة ما بينهم، سواء ما بين الشخصية بتاعت زمان الكلاسيكية أو الشخصية المعاصرة. 그래서 옛날 사람이나 지금 한국 사람이나 가지고 있는 그 생각이 있는데, 그 생각이 뭐냐면 조선시대에는 그 유교라고 하는 그런 그 사상이 전체적으로 지배를 했습니다. 근데 유교에서 가장 중요한 것이 충과 효입니다. 충이라고 하는 것은 나라에 충성을 다하고, 효는 부모님을 잘 이렇게 보살펴야 된다는 그런 의미가 되겠습니다. فالحاجة المشتركة ما بين الشخصيتين كانت من أهمها اللي هو الفكر أو الاعتقاد اللي هو الكونفوشيوسية. كان هي دي من الحاجات اللي كانت ممتدة من زمان لحد دلوقتي، وهي بتقوم على حاجتين مهمين جدا. أول حاجة الولاء أو الوفاء للوطن، يعني الطاعة بتاعة الأهل أو البر بالأهل. هم دول كانوا الحاجتين الأساسيين اللي هم لحد دلوقتي هم قايمين عليهم. 그래서 한국 사람들은 충효, 어렸을 때부터 그러한 것들 항상 듣고 배웠고 또 봤기 때문에 한국이 만약에 어려움이 처한다면 한국 국민 모두가 그 어려움을 해결해 나가기 위해서 하나의 마음을 가지고 할 거고요. 또 집안에서 어르신이, 어머님이나 아버님이나 할머님이나 할아버님이 어떤 어려움이 있다면, 또 우리 가족 중에 어려움이 있다면 위험을 무릅쓰지 않고 자기가 할 수 있는 모든 일을 아마 할 겁니다. فالكوريين من هم صغيرين بيتعلموا او بيسمعوا كتير جدا عن الحاجتين دول، الولاء والوفاء للوطن وطاعة الاهل او البر بالوالد. هم عندهم الحاجتين دول مهمين جدا. فاي مشكله هتحصل لكوريا كبلد هتلاقي ان كلهم بقوا ناس، بقى حاجه واحده، بقوا ايد واحده مع بعض ان هم يشوفوا ايه المشكله او يحلوا المشكله او يقاوموا الحاجه اللي هتحصل. نفس الكلام بالنسبه لو هم في البيت حصل اي مشكله او حاجه، لان هم الاولاد بيبداوا ان هم ياخدوا بالهم من اهلهم، ياخدوا بالهم من مثلا الام والاب، يعني الانتماء الشديد للاسره الصغيره والحلقه الاكبر اللي هي الوطن. تمام بالظبط. 그래서 이런 게 바로 한국의 힘, 저력이라고 생각할 수 있고요. 한국도 지금으로부터 한 20년 정도 전에 IMF가 있었는데요. 저희 한국 사람들은 IMF로부터 돈을 빌렸을 때 한국 사람들이 가지고 있는 모든 금을 국가에 다 이렇게 내놨습니다. وهي دي بيعتبر دي ان هي دي القوة بتاعت كوريا. الحاجتين دول هما القوة بتاعتها. وكان من فترة حوالي من كام سنة فاتت، كان تقريبا 20 سنة كان او اكتر طبعا، كان في انه الكوريا استلفت فلوس من صندوق النقد الدولي. وساعتها كان بدأ انه الكوريين ان هم يجمعوا او كل واحد عنده حاجة عايز ان هو يبدأ يخرجها علشان البلد، علشان يساعد بيها الكوريا. جميل. كمان احنا يمكن تابعنا بعض المشاهد لكوريا بتوضح قد ايه كوريا جميلة على مستوى المعمار ومميزة. ايه ابرز المناطق لو اتكلمنا على مستوى الفنون مثلا، ايه ابرز المناطق وابرز المتاحف اللي موجودة في كوريا؟ 그러면 동영상을 보면서 이제 한국어 이제 뭐 콩이라든지 관광지가 너무 특이하고 뭔가 너무 아름다운 것 같은데, 제일 한국에서 제일 인기가 많은 뭐 그런 관광지에 대해서 좀 얘기를 부탁드리겠습니다. 한국에서 제일 인기가 많은 관광지는 경주와 제주도라고 저는 말씀을, 물론 뭐 서울도 유명한 인기가 많은 관광지지만 경주와 제주도라고 제가 말씀을 드리고 싶은데요. 경주는 이집트에서 친다면 룩소르에 해당하는 데고요.
제주도는 이집트로 친다면 샤르멜 셰이크? 막 그 정도 되는 라고 생각하시면 될 겁니다. 그래서 경주는 옛날 한국의 수도로서 아름다운 옛 도시를 볼 수 있는 그런 곳이고, 제주도는 아름다운 자연 환경을 가진 그런 곳이라고 말씀을 드릴 수가 있겠습니다. هو أكتر حاجات أو أكتر أماكن سياحية أو أكتر أماكن جميلة في كوريا، في منهم مدينتين، مدينة اسمها كيونجو ومدينة أو جزيرة اسمها تيجودو. وطبعا سول برضو من الحاجات الحلوة، بس هو عايز يتكلم عن كيونجو وعن تيجودو. كيونجو لو هنبص عليها زي في مصر عندنا هنلاقيها زي الأقصر، وهي كانت عاصمة لكوريا في فترة من الفترات. دي تمثل التاريخ يعني. دي بتمثل التاريخ بالظبط زي الأقصر عندنا كده. وتيجودو دي جزيرة بيقول زي شرم الشيخ كده عندنا يعني طبيعة فيها جميلة جدا. 물론 두 지역 다 유네스코의 역사 유물, 경주는 역사 유물로 기록되어 있고, 또 제주도는 아름다운 자연으로 유네스코에다 기록되어 있습니다. والاثنين مسجلين في منظمة اليونسكو. كيونجو مسجلة ان هي منطقة تاريخية ومنطقة فيها معالم تاريخية كتير، وتيجودو ان هي جزيرة عايزين يحافظوا فيها على الطبيعة، فالاثنين مسجلين في ضمن التراث بتاع منظمة اليونسكو. كل بلد بيكون فيها ما يسمى بالهيدن جيمز، يعني او كده عباره عن جوهره سياحيه ممكن ثقافيه بس مدفونه، مش كتير من السياح يعرفوا عنها، لكن اهل البلد بيروحوا المكان ده ويعرفوا عنه. ايه الاماكن اللي شبيهه بكده اللي ممكن نقول عليها الجوهره المدفونه بتاعت كوريا الجنوبيه؟ 그러면 어떤 나라에서도 이제 사람들이 잘 모르지만 이제 너무 아름다운 그런 장소가 뭐 곳이 있을 텐데, 한국 같은 경우는 어떤 곳이 있을까요? 그런 네, 근데 제가 이 질문을 준비를 생각을 해봤는데, 한국에서 한국에 있는 외국인들이 한국에 있었을 때 꼭 가봐야 되는 그 장소들이 있습니다. 그 장소 한 4-5 군데를 제가 알아왔는데 그걸 말씀드려도 되는지. هو بيحضر، هو كان بيفكر في السؤال ده او كان بيشوف ايه الحاجات اللي ممكن تبقى مثلا الأجانب لما يروحوا ايه الحاجات الحلوة، الحاجات اللي مش معروف او الحاجات المخصصة بكوريا. ففي 4 أو 5 أماكن لقاها، فمش عارف ينفع لو هتختار لنا منها واحدة هتكون ايه؟ 그 중에서 하나를 뽑는다면? 네, 그 중에서 하나를 얘기한다면 찜질방, 혹시 아시나 모르겠는데 찜질방은 사우나라고 생각하시면 되는데, 한국의 찜질방은 사우나뿐만 아니라 거기에 들어가서 밥도 먹고 잠도 자고 몸도 씻고 사우나 여러 가지를 할 수 있는 그런 방을 찜질방이라 그러는데, 이런 찜질방은 세계 어디를 가도 찾아볼 수 없는 그런 문화라고 보시면 됩니다. الحاجة اللي عايزة اتكلم عنها اللي هختارها حاجة اسمها تشيندلبانج. دي يعني زي الساونا، بس هي يعني هي معناها ان هي حمامات سخنة او حمامات بخار، وهي عاملة زي الساونا بس ثقافتها شوية مختلفة، وهي من اكتر الثقافات المشهورة في كوريا، لان هي مش بس ساونا، هي بتبقى عبارة عن مكان بيقدروا ان هما بيناموا فيه، بيباتوا فيه، بياكلوا فيه، بيتفرجوا فيه على التلفزيون، بيقضوا فيه وقت طويل. فدي من اكتر الحاجات المميزه في الثقافه، يعني يعتبر حاجه من الثقافات المشهوره جدا في كوريا، موضوع التشيندلبانج او حمامات الساونا الكوري. كمان انا عايزه اتكلم عن التعليم في كوريا، وخاصه انه كوريا محققه يعني مراكز متقدمه جدا على مستوى التعليم الاساسي وكمان التعليم الجامعي. دور التكنولوجيا فين في العمليه التعليميه؟ 그러면 이제 한국에서 지금 이제 교육이 많이 발달되어 있는데, 저희 학교나 모대 학교나 똑같이 이제 발달 많이 해왔는데, 그 기술과 그 교육이 뭐 기술과 어떤 관계를 맺게 되었는지, 어떤 관계가 있는지에 대해서 좀 얘기를. 한국의 교육에 대해서 말씀을 드리자면, 우리 부모님들 세대는 6.25 전쟁, 한국 전쟁을 겪은 세대들입니다. 근데 그 전쟁을 겪으면서 한국에 있는 모든 것들이 파괴가 되어 있고, 6.25 전쟁이 끝난 다음에는 한국은 전 세계에서 가장 못 사는 나라였습니다. هو طبعا بالنسبة لكوريا التعليم فيها كان أو من بعد الحرب والفترة بتاعت الحرب كانت كوريا من أكتر البلاد يعني اتدمرت، أو كانت من أكتر البلاد الفقيرة في العالم في الوقت ده. 그래서 저희 부모님들은 배우고 싶었지만, 교육을 받고 싶었지만 여건이 그렇게 되지 못했기 때문에 우리 자식들만은 꼭 내가 못 받은 교육을 받게 하겠다라고 하는 그런 신념으로 우리 자식들을 키웠습니다.
فالاهل او الناس الكبار في الوقت ده كان طبعا نفسهم ان هم يتعلموا، كانوا عايزين هم يدرسوا ويذاكروا، بس الظروف ما كانتش متاحه وكانت الدنيا عندهم متدمره يعني، فهم قالوا خلاص احنا مش هنتعلم، بس لازم ان احنا لاولادنا ان احنا نخليهم نهيئ لهم الظروف، نخلق لهم ظروف ان احنا هم يتعلموا ويدرسوا، ولازم ان هم يعملوا. 그래서 부모님들은 자기 자신이 먹지 못하고 문화생활을 누리지 못해도 저희들 교육시키는 데에는 전혀 아까워하지 않으셨습니다. فهم يعني الاهل او الناس الاب والام كانوا شايفين انه حتى لو هيقدروا ان هم يعني يضحوا بحاجات تانية، بس التعليم لازم ان هم يوفروا لاولادهم، لازم ان هم يعملوا اي حاجه علشان يوفروا التعليم، حتى لو ما قدروش يوفروا لهم مثلا حاجات ترفيهيه حاجات كده، بس التعليم كان ضروري بالنسبه لهم. 아마 제가 지금 여기에 나와서 이렇게 이집트 텔레비전에 나와서 이렇게 인터뷰를 하고 있는데, 이렇게 하고 있는 것도 저희 어머님이나 아버님의 헌신적인 그런 저를 교육시키기 위한 그런 노력의 결과라고 보시면 될 것 같습니다. وحتى مكاني دلوقتي في ان انا طلعت على التلفزيون واعمل بيتكلم في مقابله وانترفيو كده، وان هو ان انا بدات انه درس الفتره دي كلها، بيرجع الفضل في ده لاهله، ان هم كانوا بيضحوا او ان هم كان عندهم الروح بتاعت انه لا انا هعلم ولادي مهما حتى لو هيضحوا باي حاجه، بس اهم حاجه ان هم يعلموا أولادهم. لو بكلمات قصيره لانه للاسف وقتنا خلص، لو بكلمات قصيره يصف العمليه التعليميه في كوريا هيصفها بايه؟ 시간이 أو النظام 부족해서 التعليمي في 간단하게 كوريا. 한국에서 한국의 교육에 대해서 간단하게 좀 한마디로 얘기를 하시네요. 네. 어떤 근데 말을? 중요한 건 어떤 사람은 한국의 교육이 좋다, 나쁘다, 좋다고 하는 사람도 많고 나쁘다고 하는 사람도 많습니다. 하지만 결과적으로는 저는 한국의 교육이 좋다고 생각을 하고요. 한국의 교육은 어렸을 때부터 그 학생들의 그런 재능을 발견해서 그쪽으로 학생들을 계속 이렇게 잘 집중적으로 투자하는 게 굉장히 중요하다고 생각합니다. انه الحاجه اللي عايزه اقولها انه في ناس بتبقى شايفه ان التعليم في كوريا وحش، في ناس شايفه ان هو مش حلو، وفي طبعا ناس شايفه ان هو كويس. بصفه شخصيه انا شايف ان هو كويس، شايف ان هو بيقدر ان هو يخرج المهارات او بيخرج الحاجات الابداع الابداع بالظبط للطلبه، وبيستغل وبيقدر ان هو يستثمر فيه الحاجات دي، فهو بالنسبه لي انه التعليم في كوريا من الحاجات طبعا الكويسه. في النهايه دكتور اوسي جونج، شكرا جزيلا على وجودك معنا النهارده، وايضا دكتوره ميادة وفيق شكرا ليكي على وجودك معنا النهارده. مشاهدينا هنخرج لفاصل قصير وهنرجع لكم ببلد اخرى وحوار اخر، خليكم معنا.